السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا نشرحوا les opérations de répartition. Le deuxième chapitre bien من بعد les opérations sur le bien et les services qui jouent les opérations de répartition. Alors الحاجه اللي خصنا نعرفوا على les opérations de répartition انا la répartition كاين deux types de répartition. كاينه une répartition ديال le revenu كاينه répartition de capital. Alors pour la répartition de revenu حتى هي كتقسم لجوج. كاينه la répartition primaire la répartition secondaire. La répartition secondaire, car on la redistribution. بالنسبة la répartition primaire, la rémunération salariale ou non, l'RPE. L'RPE est le revenu de propriété de l'entreprise. Alors là, أول حاجة غادي نشوفوا هي la rémunération salariale, puis l'RPE, juge. ثالثا rémunération répartition secondaire bien la redistribution et dernièrement la répartition du capital. واحد جوج ثلاثة et أربعة. Pour la rémunération salariale, alors الحاجه اللي خصنا نعقلوا عليها هي لو ريمونيراسيون سالاريال كتكون من لو سالير بروت لا كوتيزاسيون باترونال كوتيزاسيون فيكتيف لا كوتيزاسيون سالير بروت كتكون لو سالير نت لا كوتيزاسيون سوسيال سالاريال لي بريم بلس لي زافونتاج الوغ لما نعقلوا باللي لو سالير بروت راه واحد لا بارتي من لا ريمونيراسيون سالاريال لو سالير بروت واحد لا بارتي من لا ريمونيراسيون سالاريال لا كوتيزاسيون باترونال هي سكو l'entreprise paye à la CNSS ou bien l'administration publique sur la tête le salarié d'IELA. La cotisation sociale fictive, il y a la contrepartie comptable, il y a la prestation sociale directe. Je mets la prestation sociale directe. La prestation sociale directe, il y a المساعدة تعطيها لنا l'entreprise directement. Direct, يعني من l'entreprise le salarié ديالها. Alors هاد المساعدة مثلا كتكون لاكوشمون ديال مثلا شي salarié femme مثلا في الولاده ولا شي مساعده كتكون بحال هكا شي اسبوع شي مارياج ولا شي حاجه لونتربريز كتعاون ديريكتومون لو سالاريي ديالها. الوغ هاد المساعده هادي يعني خصها واحد لا كونتربارتي كونطابل يعني هاد لا كونتربارتي كونطابل ديال هاد لا بريستاسيون سوسيال ديريكت هي لا كوتيزاسيون فيكتيف. علاش فيكتيف؟ حيت ما كايناش اون رياليتي ديجا ما كايناش و لو في جينيراتور ديال هاد لا كوتيزاسيون سوسيال فيكتيف هي هاد لا بريستاسيون سوسيال ديريكت. بحال قلنا pour l'équilibre تنجيو تنديرو هادو في لي زومبلوا وهنا في لي ريسورس هاد لو كونت سمينا ريفوني اي ديبونس ديال لي سوسيتي لي كازي سوسيتي نون فينانسيير. الوغ عندنا لومبلوا هي انه عطاتنا واحد لا بريستاسيون سوسيال ديريكت هذا لومبلوا لي سورتي يعني شنو خرجات بريستاسيون سوسيال ديريكت اون كونتربارتي قلنا كونتربارتي كونطابل هي لا كوتيزاسيون سوسيال فيكتيف. فيكتيف هي انه ما كايناش لو فيت ديال انه كاينه هاد لا كوتيزاسيون سوسيال فيكتيف هو حيت عطينا واحد لا بريستاسيون سوسيال ديريكت. الوغ بالنسبه الحاجه الاولى اللي نعقلوا عليها هي لو سالير بروت كتكون لا ريمونيراسيون سالاريال هي لو سالير بروت بلس لا كوتيزاسيون باترونال بلس لا كوتيزاسيون فيكتيف. لو سالير بروت اصلا هو تيتكون من لو سالير نت لا كوتيزاسيون سوسيال سالاريال لي بريم لي زافونتاج. الوغ عندنا 3 كوتيزاسيون. كاينه لا كوتيزاسيون سوسيال باترونال اللي كيخلص علينا لونتربرونور ديالنا لا كوتيزاسيون سوسيال سالاريال اللي كنخلصوا حنا كوم سالاريي ولا كوتيزاسيون سوسيال فيكتيف هي لا كونتربارتي ديال البريستاسيون سوسيال ديريكت اللي كتعطينا لونتربريز بلس لي بريم بلس لي زافونتاج. المشكل عندنا هو لي فلو. الوغ لي فلو انا غنحاول نسامبليفيهم في هذا الشيما هذا. اول حاجه انه هذا السيد هذا هو الميناج هذه لونتربريز وهذه لادمينستراسيون بوبليك. الا لاحظتوا هنا عندنا دي فلو رسومات وهنايا عندنا لي كونط اللي غادي نحتاجوهم. الوغ لي كونط شيماتيك. الوغ بالنسبه لي زونتربريز شنو تيعطيو لو ميناج كيعطيو له اون ريمونيراسيون سالاريال. انا كواحد السيد خدام في واحد لونتربريز كنعطي واحد لا ريمونيراسيون سالاريال. مناش جايه هاد لا ريمونيراسيون سالاريال جاينا اون فالور اجوتي اللي كتقسم لو كابيتال اي لو طرافاي. حنا في هاد الحاله كندرسوا لو طرافاي. الوغ لا فالور اجوتي هي لا سورس اللي خلات هاد لونتربريز تعطي لا ريمونيراسيون سالاريال. Puisque la rémunération salariale c'est un emploi pour l'entreprise, alors c'est une ressource pour le ménage. Une ressource pour les ménages. Alors, تنتمنى تكون فهمه كوبيي كولي يعني كتهز لا ريمونيراسيون سالاريال بلي زيليمون ديالها كاملين بهاد لو سالير بروج بلا كوتيزاسيون باترونال ولا كوتيزاسيون فيكتيف. الوغ سي اون ريسورس. هاد الميناج هذا شنو تيدير؟ تعطي دي كوتيزاسيون سوسيال افيكتيف لمن لادمينستراسيون بوبليك. الوغ بالنسبه ليه هو كاين لي كوتيزاسيون سوسيال افيكتيف اللي فيها باترونال اللي فيها سالاريال. لمن كتمشي سي ان امبلوا بور لو ميناج هي لا كوتيزاسيون سوسيال افيكتيف اللي فيها الباترونال اي سالاريال. سي ان امبلوا بور هذا الميناج لمن
l'administration publique. Alors كنهزو هاد la cotisation sociale fictive puisque c'est un emploi فين تمشي هذه هي l'administration publique هي la CNSS c'est une ressource la cotisation sociale effective patronale et salariale. ما خصناش ننساو باللي لا rémunération salariale في هذه الحاله فيها لو سالير بروت فيها cotisation patronale وفيها cotisation fictive حتى هنايا. الوغ هاد السيد هذا فاش يمرض هاد الميناج فاش يطرا له شي مشكل شنو تياخذ من لا سي ان اس اس ياخذ بريستاسيون دو لا سيكوريتي سوسيال. ها هي الشيما بي اس تي بي اس اس لا بريستاسيون دو لا سيكوريتي سوسيال هي داك لا ديبونس اللي كديرنا لادمينستراسيون بوبليك لمن الميناج. يعني سي ان امبلوا بريستاسيون سيكوريتي سوسيال سي ان امبلوا بور l'administration publique اللي هي لا سي ان اس اس. ها هي الفلو لمن مشات للميناج. ما غاديش تمشي لونتربريز باسكو لونتربريز ما كتمرضش. لونتربريز ما غاديش تمرض. شكون اللي غادي يمرض ولا طرالو شي حاجه هو هاد السيد اللي خدام مع لونتربريز. الوغ بريستاسيون سوسيال دو لا سيكوريتي سوسيال كتمشي لي ريسورس ديال الميناج. الوغ ها هي عندنا هنا من لي زومبلوا ديال لادمينستراسيون لي ريسورس ديال الميناج. هادي ما درناهاش. الوغ لا بريستاسيون سوسيال ديريكت هي هذيك لا كوتيزاسيون اللي كيعطي اونكون لي فيكتيف ما كايناش تعطيها الميناج لونتربريز هي ما كايناش مي نحاولوا نديروا هنا الفلو ديالها. الفلو هو ان هاد لونتربريز لا ريمونيراسيون سالاريال قلنا تعطي واحد لا بريستاسيون سوسيال ديريكت مي اون كونتربارتي شنو كتاخذ اون كوتيزاسيون سوسيال فيكتيف اللي ما كايناش هي اون رياليتي ولا فالور ديالها كتساوي لا فالور دو لا بريستاسيون سوسيال ديريكت. ها هي. الوغ عندنا هنايا نزيدو لو كونت ريفوني اي ديبونس ديال لي سوسيتي لي كاز دو سوسيتي نون فينانسيير ريسورس امبلوا. شنو قلنا عطات اون بريستاسيون سوسيال ديريكت. ها هي من لونتربريز للميناج. الوغ سي ان امبلوا بور هاد لونتربريز فين يمشي للميناج بريستاسيون سوسيال ديريكت. اون كونتربارتي قلنا خصنا نديرو ليكيليبر. الوغ تنزيدو لا كوتيزاسيون سوسيال فيكتيف هنايا وتنزيدوها حتى هنايا. دابا حتى هي لا كوتيزاسيون سوسيال فيكتيف كاينه في لو كونت ريفوني ديبونس ديال لي سوسيتي لي كازي سوسيتي في لو ريسورس اي كاينه في لو كونت ديال لي زومبلوا ديال الميناج اون كونتربارتي ديال بريستاسيون سوسيال ديريكت ان بي. الحاجه اللي ركزوا عليها شنو هي ان لا كوتيزاسيون سوسيال فيكتيف كتكون لنا بور الميناج كتكون في لي ريسورس لي زومبلوا. في لي ريسورس كتكون مع لا ريمونيراسيون سالاريال ها هي وفي لي زومبلوا كتكون لا كونتربارتي كونطا ديال لا بريستاسيون سوسيال ديريكت. هذه اللي غادي نركزوا عليها. ثاني حاجه اللي نركزوا عليها هي هاد لا ريغل سي كو لا ريمونيراسيون سالاريال هي لو سالير بروت بلس لا كوتيزاسيون باترونال بلس لا كوتيزاسيون فيكتيف و لو سالير بروت لوي ميم كتكون من لو سالير نيت بلس لا كوتيزاسيون سوسيال سالاريال بلس لي بريم بلس لي زافونتاج. الوغ نتوما باش ما تلفوش حاولوا ديما ترسموا هذا الشيما سي لوجيك. هذا هو لي كونت ديالنا. حاول نشرحوا لكم هنا بداي كدي ديسان باش نتوما تعقلوا عليه. وهنايا هذا هو لو كونت ديالنا. الوغ لو بروف il a décortiqué هاد لي زيليمون عطاكم لي ديتاي ديالهم ها هما. حاولوا تخدموا لي زيكسيرسيس وان شاء الله نحاول ندير لكم واحد الكوريكسيون ديال شي اكزيرسيس ونحطوا لكم ان شاء الله في الدرايف. اي ميرسي بوكو.